اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كل سنه وانتم طيبين، رمضان مبارك عليكم وعلى الامه الاسلاميه ان شاء الله. النهارده باذن الله، يعني النهارده هنعمل مع بعض الفول المدمس بطريقه حلوه جدا، وباضافتين هيخلي الفول معاكي رهيب وخطير. المكونين بقى اللي هنحطهم النهارده هيخلي الفول بقى يستوي منك بسرعه، ولونه كمان هيكون حلو جدا جدا. يلا كده نسمي بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف هنعمل ايه. معايا هنا نص كيلو من الفول. اول حاجه كده هجيب حله زي ما انتم ما شايفين او طبق غويط عندك، وهبدا انقي الفول. هنقي الفول بتاعي عشان لو في اي حاجه مش نظيفه او في فوليه مسوسه كده ولا اي حاجه نشيلها. الفول بتاعي هنا كان نضيف وما فيهوش اي حاجه خالص. طبق الفول بقى اللي هنعمله النهارده مع بعضينا مش هياخد مننا وقت خالص على البوتاجاز وهيستوي معانا بسرعه. ويا سلام بقى على طبق الفول ده بقى مع لمة العيلة كده في سحور رمضان. كل سنة وانتم طيبين. الفول بتاعي بعد ما اخلص كده تنقية فيه واشيل الحاجات اللي انا قلت لكم عليها، هاخد اغسله كده تحت الحنفية بتاعتي، وبعد كده هنقعه في مية من 4 ل6 ساعات بس. انا كده عملته من بالليل اصلا، سبته لغاية تاني يوم الصبح وقمت اعمله. عايزة بقى انت تعمليه في قدرة زي انا بوريكي هنا كده، ان انا بص حطيت عليه ميه كده وغسلته زي ما قلت لكم. عايزه بقى تعمليه في القدره بتاعتك اعمليه. ما عندكيش قدره وعايزه تعمليه في حله هيطلع برده معاكي تحفه وجميل. بص انا كنت بوريكم الحبايه بتاعته نفشت ازاي وبقت ما شاء الله عليها كبيره. الفول بتاعنا ده بقى اللي هنعمله مش هيسود منك، وكمان هتلاقي لونه كده زي الكهرمان بالمكونين اللي هنحطه عليه النهارده وهيستوي منك بسرعه. جبت هنا الفواله بتاعتي، هحط فيها انزل بقى كده بنص كيلو الفول. الفواله بتاعتي او القدره بتاعتي الصغيره دي بتاخد نص كيلو فول بس. ماشي. معايا هنا بقى جزره مبشوره، ومعايا بتاع معلقه عدس كده اصفر، ومعايا ليمونه. هنزل كده بالفول كله، اصفيه بس من الميه بتاعته وهنزل بالفول كله. بعد بقى ما خلصت الفول بتاعي كده هجيب الجزر المبشور اللي انا بشره ده وهنزل بيه كده في الفول كله. ماشي. ومعلقه العدس برضو هنزل بيها. مش عايزه تحط معلقه العدس دي وعايزه تحط القمحه او الغله اللي هي بتاعه البليله، خلاص ماشي حطي. ماشي. يعني العدس ده اختياري، عايزه برضو تستغنى عن الاتنين وما تحطهمش عادي ما تحطهمش. معايا هنا برضو ليمونه مغسوله هحطها بس كده، مش هقطعها ولا حاجه، انا هحطها كده سليمه زي ما هي. الطماطم دي بقى يا جماعه انا بوريها لكم النهارده، طلعها جايبها النهارده معايا في الطبق عشان اوريها لكم. انا ما بحطش طماطم على الفول لان الفول الطماطم بيسود الفول. ده اللي انا اعرفه. واللي انا اعرفه بقى ان الاكسده بتاعه الطماطم بتعمل زي سواد في الفول كده، فانا ما بحطش بصراحه ربنا الطماطم على الفول. هنا بقى اول مكون هنحطه معانا يخلي الفول معاكي يستوي بسرعه. يعني هنا معايا نص كيلو من الفول، هحط عليه 3 معالق بالظبط من الخل بس كده. طب انت مثلا هتعملي مثلا كيلو فول ولا حاجه، حطي من 5 ل6 معالق. قلبيه تقليبه كده حلوه. هننزل بس بالاول بميه مغليه، نغليه ميه، اوعي تحط عليه ميه من الحنفيه عشان الميه من الحنفيه هيخلي الفول يجرمز معاكي وهياخد سوا شويه على البوتاجاز. انما لما تحطي فيه ميه مغليه مع الخل ما شاء الله ما خدش مني سوا. بس هقلبهم كده تقليبه واروح احطهم على النار وهوطي النار عليهم خالص شمعه، كانك شفت لما بتوطي على الرز بعد ما يستوي خالص، بعد قصدي ما بيتشرب ولا بالظبط كده هعمل على الفول بتاعي عشان يستوي براحته. انا هنا كده حطيته على النار وجبت الحله اللي فوق دي حطيت فيها حبه ميه. هسيبهم كده يسخنوا على الغلايه، هحطهم كده زي ما قلت لكم يسخنوا على الفوله بتاعتي من فوق. وكل ما احس ان الفوله بتاعتي او القدره بتاعتي عايزه حبه ميه هزود بيها من الحله دي. بصوا انا موطيه عليه خالص، هديله تقليبه كده اهوت. بصوا شكله عامل ازاي، يا الكاميرا والله ظلموه. انتوا هتشوفوا شكله دلوقتي في الاخر خالص هيبقى طعمه عامل ازاي، شكله عامل ازاي وطعمه هوريكم كمان عامل ازاي.
بس هبدأ كده كل شوية ايه. هنا كان بعد ايه اول ربع ساعة او نص ساعة كده. هنا تاني مرة هي بعد النص ساعة ما عدت دخلنا كده في الساعة. هديله تقليبة كده تاني واحس ان هو عايز برده شوية مية احط له حبة مية. بصوا الفولة كانت استوت معايا ازاي، بس لسه ايه فاضل لها سنة بسيطة. هسيبه كمان شوية لغاية ما يستوي خالص معايا، وبعد كده هزوده ايه حبة مية، وبعد كده هنشوف ايه اللي هيحصل. هنا الفول بتاعي زي ما قلت لكم بصوا لونه عامل ازاي. هنا هزوده حبة مية، وهنا الفول بالظبط بالظبط والله العظيم خد مني ساعة يعني كده، وانا بزوده كده مية كان ساعة على البوتاجاز. هسيبه زي ما قلت لكم كده تاني شويه. هنا كان في ايه سبته بتاع نص ساعه كمان يعني، او نص او ساعه كمان على نار هاديه جدا. يعني كده الفول خد معايا ساعتين بس سوا. بس كده. طب انا عايزه الفول بتاعي بقى لون الميه بتاعته زي المحلات اللي احنا بنشوفها بره. هنعمل ايه اللون اللي هو الايه الكهرمان ده واللي هو التقيل ده. انا هنا بقى مش هحط لا رز ولا اي حاجه خالص. هنشوف هنحط ايه دلوقتي. معايا هنا كوبايه فيها ميه، هحط فيها معلقه دقيق، هنقلبها كويس جدا زي ما انتم شايفين كده وبس. هفضل اقلب كده فيها شويه كانك ايه شفتي بتقلبي الفوار كده هوت عشان يدوب في الميه، او بتقلبي ايه النشا عشان تحطيها مثلا في حبه النشا في حبه لبن عشان تحطيها على رز بلبن في الاخر خالص. انا هنا كنت خلاص بقى فاضل دقيقه وايه وهطفي على الفول. هنزل كده بحبه الميه بالدقيق دول اللي احنا قلبناهم مع بعضينا، هنزل بيهم كده على الفول واقلب واحده واحده عشان الدقيق ما يكلكعش مني. زي ما قلت لكم دي اخر حاجه هنحطها ايه على الفول قبل ما ندفع عليه كده بدقيقه ولا حاجه. بس هديله كده تقليبه كده حلوه وايه، وبعد كده بعد ما اديله التقليبه دي هطفي عليه بقى. جربي كده وصفه الدقيق والخل واعمليه زي ما انا ما عملته، واعمليه في حله عادي ده لو ما عندكيش مثلا ايه الفوله، وهتشوفي بقى الطريقه ناجحه جدا جدا معاكي. بصوا هنا شكله عامل زي الكهرمان ازاي، والفوله بصوا استوت معايا كده دايبه، مش بصوا مش مستحمله حتى ان انا امسكها. شوفي بس جربي الوصفه بتاعتي دي، وزي ما قلت لك في حله في اي حاجه هيطلع معاكي والله طعمه تحفه. انا هنا بقى عشان انا عيالي مش بيحبوه ياكلوه كده صحيح، هضربه بس ضربه خفيفه كده بالهاند بلندر في قلب الفواله على طول. بس النص كيلو الفول ده بقى ما شاء الله عليه بيقضيني بتاع ايه اول اسبوع في رمضان كده. ما شاء الله بيعمل لي بتاع 7 اكياس كده ولا 8 اكياس نص كيلو الفول ده على قدنا كده. بصوا هوريكم شكله بقى كده. احط حبه كده في طبق ومعاهم كده حبه كمون، ونحط عليهم حبه ملح وسنه بسيطه فلفل اسمر، ونحط بقى حبه زيت عليهم. يا سلام بقى لو عندك بقى زيت اللي هو الزيت الحار ده، يا سلام بقى على الطعم. او زيت زيتون برده كان هيبقى طعمه برده طعمه حلو ماشي. بس انا بصراحه ربنا حطيت حبه زيت من العادي بتاعنا. بس زي ما قلت لكم كده نزلت بحبه كمون وسنه فلفل اسمر صغيره، وهنزل بقى ايه بحبه زيت بعد كده. قلب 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 الزيت اهوت، وبعد كده قلب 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 زي ما قلت لكم، ورشه كده طحينه. الطحينه ديت اللي احنا عاملينها مع بعضينا. وخدي بقى احلى طبق فول تاكليه في حياتك او تعمليه في حياتك كلها، والله كان طعمه رهيب. ومعلقه الخل اللي احنا حطيناها في الاول او 3 معالق الخل اللي احنا حطيناها في الاول ما شاء الله ما خدتش معانا يعني خلت الفول لا ياخد تسويه ولا اي حاجه. ما شاء الله هما بالظبط ساعتين والله عشان خاطر الحلفان. بس كنت طافيه عليه وكنتوا زي ما انتم شايفينه كده. بس رشه زيت تاني بعد رشه الطحينه بقى، وكلي احلى فول. ولو وصلت لغايه هنا ولسه بتتفرجي عليا ما تنسينيش باللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد مني. بحبكم في الله. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.